بابا جاب لي بالون. يا علي يا علي. دور الجهال منين؟ حياتي هاي منو اليمك؟ ابو عزيز ارجع لصوتك الطبيعي، ترى اللي راح يصير بيا مو طبيعي. ما شاء الله ماخذين بيتي وزوجتي. فلوسهم قليله، ابنها من يطلع يذب كيس مال الزبالة هالقد بيه غراض. حتى زبالتهم مراقبتها.